شو رجعك؟ تعال شوفي بعد في شوية CV وهونيك. كان بدي احط بالفيلم زودك كل هول تراكم الازمات او التروماز اللي عم نمرق فيها وبالمخاوف اللي بيتجمعوا فيهم بهذا الفيلم. كيف مروا وقت هالقد بدون ما تحكينا؟ شغلتي لها بالها كثير لأمي. تحذير على لوين رايح البلد او نحكي عن امور ما عم نحكي فيها عن حاله البلد اللي بركي مش الكل كان شايفها وفي عالم عايشين بحاله انكار تجاهها. صار هذا المعالم واضحه اكثر للجميع. هو يعني الشيء الاساسي اذا بدك اللي عم بيكون ثقيل بس بنفس الوقت مهم ينحكى فيه هو هذا العيش اذا بدك بالخوف الدايم من الكارثه او من المجهول. انا كل حياتي تقريبا عايش بهذا الخوف، يعني بالتسعينات وجر كل 10 15 سنه بنمر بازمه معينه مع حرب او اغتيالات او شيء معين بخليك تحس حالك انه بدك ترجع تبلش من جديد او العالم بتفل من البلد. انا حواليك اكيد انك كرهتني لما فليت. قال لك ما كرهتي. فانا انا بلشت ابدا كتابه عارف حالي انه عم بشتغل كمان على الزمن وعلى الذاكره وعلى المستقبل المبهم وعلى الحاضر اللي مبني زبك من هذا الشيء. وهيدي ذكرى بيروت اعتقد كثير مهمه وانا عشتها شخصيا. انا كان ربيت ببيت قديم زراعي على ضواحي بيروت ودمر ونقلنا على شقه بال 2004. انا مواليد 85. وكمان باخر التسعينات اكتشفت انا بيروت كنت لاول مره. نحن كنا على الضواحي الشماليه وما كنا ننزل على الضاحيه الجنوبيه حتى على الحمراء كان في حدود بعد تماس هيك براس الناس. وبتذكر كثير منيح كمان سوليدار كيف كانت منطقه مهجوره منكوبه اول التسعينات وكيف تغيرت بعدين معالمها كلها وشحطوا الناس. فبمحل ما كان مهم بالنسبه لي كمان كنت عم بحكي عن هيدا الناحيه من بيروت. فيك تحكيني وتخبريني كل شيء. شو بدك تفهمي؟ انا حواليك اكيد انك كرهتني لما فليت. نحن صار تفجير المرفأ من سنتين بس بعدنا نحن بالوضع يعني أسوأ من اللي كنا فيه قبل تفجير المرفأ. فما اعتقد انه حنظهر كم من هالازمه هيك بسهوله. فالفيلم بيحكي كمان عن هذا الشيء بمحل ما اذا بدك التسونامي يعني بركي قطع بركي يرجع يقطع غيره ان شاء الله ما يقطع غيره. بس نحن للاسف عايشين ببلد ما عندك ولا محل حل لشيء. بعتقد هو التسونامي اذا بدك بيرمز لهذا الخوف المستمر من الكارثه الكبيره اللي معقول تصير. نحن عايشين انه بحاله وين محاطين بعنف كل الوقت بنفس الوقت منا واعيين له. يعني بعتقد يعني انا بالنسبه لي حتى التفجير 4 آب اذا كنت بالمنطقه اللي صار فيها التفجير العنف الانفجار بحد ذاته انا بحسه اوقات بعده جواتي. كانت العالم تقتل بعضها لتجي لهون. في بلاقوه كثير بدبرس او ثقيل. بالنسبه لي العنف بالفيلم هو المحل ما وين في فشة خلق وين في ردة فعل على هذا الشيء وين الشخصيه منا بقى بس عم تتلقى بل عم تجرب تتحدى شيء معين. الشيء اساسي بالفيلم هو هذا النظره بزك على حاله التخدير الجماعيه الموجوده بالبلد. يعني الاعلام هون بالمنطقه عندنا وبلبنان خاصه بعتقد صعب شوي. الصحافه اللبنانيه كان اكثريتها انه لا عم تفرجي صوره سيئه للبنان. شفته اقل صراحه مع فيلم طويل مع البحر امامكم. صعب للناس كان تقول هيدا الشيء بس بلش تحول شوي الحوار اكثر هلا اخر كم شهر. بعتقد كمان اجى تزامنا مع الحمله تبع وزاره السياحه اهلا بهالطله. كل هيدي الحمله هلا عم تنعمل من نفس السلطه ومن نفس الفرقه اللي سرقوك واللي قتلوك على مر السنين. ففي تناقض مش طبيعي. مهم الواحد كمان يرفض هذا الشيء ويتحداه. فللاسف هلا في حمله ممنهجه يعني اذا بدك على خلص طول قصص ونحكي عن بس السياحه والمغتربين الجايين يفوتوا دولارات كانه هذا الشيء هو حيرجع مصريات الناس المنهوبه، حيرجع ضحايا 4 آب لاهلهم، حيرجع الكهرباء. كل هالحمله هلا ممنهجه معموله من قبل السلطه ليجيبوا المغتربين والسواح ليصرفوا مصاري بلبنان بس هن نفسهم اللي نهبوك وقتلوك على مر السنين.